يعطيك العافية. أهلا وسهلا. كيفك؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ مية أهلين. كيف الشغل؟ مستورة. فاضي ولا مشغول؟ مور. في عندي دولاب فخر. وينه؟ نظبطه. قد ايه بدك عليه؟ وينه هاتوا لشوفوا. قوم مشي جيبه، هي هونيك ها. هذا بعده بالعربية. هذا دالوب جراف يا هذا. ايه ما بتصلح دولاب، كله دولاب. هذا دالوب جرافة مثل دالوب مسكلي. كله كاوتشوك، مش كاوتشوك هيدا؟ هذا كوشوك مثل هذاك كوشوك. ايه شو؟ هذاك بده معدات وبده لويات لينفك شو هي. طب ما انت حاطط انه تصليح دواليب وتصليح تصليح دواليب مسكلي مو تراكس. هيداك يعني ما هذاك بتصلح. ما بدك قومجي هذاك. طب والله ظبطه، ما لحقنا وجينا هلا. ما بيشتغل معنا والله. شو بدك ما تروح؟ بيشتغل ليه؟ ما بيشتغل. يا اخي يلا مشي ما ظبطك. بيشتغل. في القومجي لكوكي هذاك انا انت مبين ما عليك ابن بيشتغل. حلال وهذا ما بده يصلحوا عندك. ما بيشتغل عندي. يلا اتكل على الله مشي. الله يرضى عليك يا ابن الحلال. جيبها لهون طيب جيبها بتجيبها شوف ليش بنسايلك يا هسه هي. اذا دالوب خفيف بنسايلك يا. هي الجرافة اللي شفتها. ما بتشتغل معنا جرافه ما بتشتغل. ايه؟ ما بتشتغل. ما في مجال يعني؟ ابدا ما في لك يا مجال. خلص بقى لي. طلع كل اهل؟ لك يا اخي الله يرضى عليك. طبعا بدنا نشتغل يا عمي. طبعا بتركك مش مزح معك، مش كمان. علقة مزحة من مرقها مرقة، وان مش راضي عن هالحلقة منلغي لك ياها وبنقصها. رواقة بسيطة، طول بالك طول بالك، منا محرزة ولو مش حرزاني، طول بالك.